دونك باش نصلحوا مع بعضنا اليوم ان شاء الله دوفوار 2014 2013 14 دونك باش نبداو بالبروغرام برينسيبال نتاعنا. دونك تي بي 2013 14 نسيتي. نشوف اذا كان عندي دي تيب باش نحط دي تيب، اذا كان عندي دي فاريابل باش نحط دي فاريابل كالعاده بروغرامي برينسيبال. فما لهنا فما كل واحد كيفاش يحب يبدا منه، فما شكون يحب يبدا بالبروغرام برينسيبال، فما شكون يحب يبدا بالموديل. اذا كان انت فاهم فاش قاعد تخدم تنجم تبدا بالبروغرام برينسيبال نتاعك. لو كان انا هنا اذا كان نظهر ديجا في الدوار عندي كلكو تيري، التيري الاولاني هنا ديجا باش نعمل سيزير، باش نعمل سيزير واحده ونعيط لها مرتين، باش نعمل سيزي نتاع النومبر دو ليني، والنومبر دو ليني والنومبر دو كولون ديجا نفس التايات. وبعد ما نعمل باش نعمل رومبلير نتاع الماتريس ام، نعطيه الماتريس ونعطيه الان ونعطيه السي يعبي لي الماتريس نتاعي. ولا داكور؟ باهي. ومن بعد قال لي شيرشي هذيك باش تعبي تابلو، باش تعبي تابلو بليزانديس نتاعك. دونك باش نعمل رومبلير تي، باش نعطيها تابلو اللي باش يتعبى الماتريس والال والسي. باهي. اسكو عندها تاي ولا لا؟ تابلو تاي وشنو؟ حسب الحاجات اللي لقيتهم، حسب الحاجات اللي لقيتهم. دونك يلزموا بالفا، يلزمني باش نعديه تاي تابلو باش بعد نجم باركوريه. دونك باش نعديه معاه. من بعد باش نعبي من هذايا باش نعبي فيشي، باش نعبي فيشي نعمل الساين نتاعو. انا عندي دونك الساين نتاع اف تي باش نسميه فيشي تكست. باهي. عندي اف دو بوان عنده سي نصب فيه ديما باسكال فايلز لانك سيك وانت اكس بريك. ولهنا باش نعمل ري رايت الاف تي نتاعو. باهي. طيب هذا هو البروغرام البرينسيبال. باش نكمل معاها باش نعمل رومبلير اف تي. الاف تي منين باش يتعبى؟ باش يتعبى من التابلو اللي تايو ان. واضح؟ في وسطه فما موديولات اخرين، فما باش نحسب ماكس مين بلو لون ما نعرفش شنو، ما يهمنيش. بروغرام برينسيبال يسانتريس با ليهم. باهي. نمشي نديكلاري اللي حطيته لهنا. دونك شقلنا عندنا ماتريس وعندنا تابلو. دونك مات ايكالا الري لا ساعة نفس الغلطة اللي حكيت لي البارح. من الان لل 24 ديما من الان لانديس، راهو لانديس مش منين يبدا، هذاك التاي مينيموم 3. اما هذا لانديس منين اول كاز شنو هو الانديس نتاعها اوف انتجر. ومن بعد عندي ان انجسترومون اللي باش نحطو في التابلو. باهي. الانجسترومون باش نسميوه باهي باش نسميه جوكستا اللي هو سي ان ريكورد. شبيه بابا ريكورد؟ شفيه؟ فيه ثلاثة حاجات. لانديس دو ديبي عندي ان ال اي سي دي و سي اف. انديس دو ديبي انديس انتجر. ومن بعد عندي فيشي نتاعي فيش هو فايل اوف جوكستا. سي بون مريقلة؟ لا سي با ان فيشي سي ان تابلو. اكسكيوز. دونك تاب ايكالا الراي من الان ماكسيموم قداش ينجم يكون؟ 3 كاس ماكسيموم. انت ما تعرفش حط 100 ما تقدرش تحسب. اوف جوكستا. باهي. نجي لهنا نقولو راه عندي تي تاب، راه عندي ام مات، وراه عندي ان و ال و سي دي زونتيي. لان هو التايب تاع التابلو، ال و سي تاع الماتريس. داكور. باهي. باش نبدا في السيزير نتاعي. يبدا بالموديولات الساهلين. دبر نوتات. فاش عندك نوتات؟ عندك ستركتور اديكوات تو سكي ديكلاراسيون تو سكي خدمه على 3.5. عندك التعبئه نتاع الماتريس على 2 بوان. فهمتني؟ وعندك الرومبليساج نتاع الفيشي عندك ساعة لي ديكومبوزيسيون موديول و لي زابيل دي موديول 4 بوان اذا كان تكملهم الكل. التعبئه نتاع الريشيرش تاع الماتريس والتعبئه نتاع التابلو 5 25 والاخرى 5 25.
معناها انت باش تخلي من الاول 10 ونص اكوتي مازلت ما بديتش تخدم وديجا باش تبربش وتخدم فيه وباش تبدا تخدم 9 بونت وتسلك امورك بهم معناها تبدا تعديهم سي بون اللي هما مش يشدوك برشا دونك بروسيدور سيزير var peu n'importe var x integer المهم ان انتيي باش نعمل بيغير ريبيت رايت هذا يكمل لي وحده دوني اكس هذيك شنو ما ماستر منها استنست نكمل انا نكتب واصل نكتب يقعد مرتاح به انا ايش تعمل ندير 3 اكس ان مش 3 هو سوبيريور ستريكتومون اي سي سوبيريور ستريكتومون ا 2 دونك سي 3 24 مريك كملت الموديول هذا على روحك نمشي للموديول رامبلير ام var ام ماتريس خاطر باش تتعبى ال و سي انترجر تاعتهم var اي و جي انترجر لي كونتور اللي باش باركوري بهم ماتريس begin and for e من 1 to l do to c do من بعد عندي لي كاس خلي ما قاليش عليهم حتى شيء لي كاس خلي عبي ماتريس دي زونتيي نون نول ما يكونوش زيرو دونك عندي ريبيت انتل ام 2 اي جي ديفيرونت زيرو ريتها جابها به دونك رايت نقول له بون سي ان ميساج تاع زينه اعطيني ام دو اي جي بدلان ام دو اي جي سي بون ريجله به اذا كان تحضر كامل تحضر لي موديول الكل الاخرين حتى تحلهم وتسكرهم راك ديجا دخلت عملت 9 ونص معناها بروسيدور رامبلير تي ما تعديت ركز فار تي تاب واش عندي ام ماهيش باش تتعبى دونك ام ماتريس عندي ال و سي ماهوش باش يتعباو دي زونتيي وعندي فار ان انتجر خاطر باش يتعبى دونك باغين نتعدى اللي من بعده بروسيدور رامبلير اف تي var اف تي فيشي تكست ومعاه تي تاب وين انتجر begin and به نسجلوا خدمتنا دونك تي بي 2013 14 على هنا ما تكراريش شي تكست فوق باش نرجع للفار قالك سميه ما تقولناش احنا باش تاني بروجرام سيكونس باهي مش مشكل دونك اف تي تكست والبروجرام اسمه سيكونس باهي دونك نمشي نكمل نعبي التابلو نتاعي معايا دونك قعدوا لي كان زوز هذوما معناها في الخدمه ريتهم باهي خدمنا حتى لهنا قعدوا لي هذا وهذا باش نمشي نعمل التعبئه نتاعي شنو باش نعمل فيها بالضبط يلا انت تكلم لازمني نباركوري ساعة كل ليني وفي كل ليني نشوف اسكو فما اون سيكونس ولا لا باش نعمل انا معناها عندي باركور نتاع الليني تاعي من 1 تو ال 2 باهي باش نعمل هنا يلا
كل مرة ناخذ سيكونس نجمعها كل مرة باش ناخذ من الكاس اللي أنا واقف فيها، فهمتني، نقعد نقدم حتى لين نلقى اون سيكونس، معناها يلزمني بوكل ريبيتي، فهمت؟ باهي باش نجي نحط اس رسوا زيرو، وباش نحط الجي نتاعي يبدا من الاي اللي انا واقف فيه. قلت الجي نتاعي بيبدا من الان، فهمني ولا لا؟ باهي ولا تعرف كيفاش انا حتى الجي يلزمني نباركوريه. ها جي باش نخدم لك باسهل وكاو، يلزمني نباركوريه باقيين. خليها جي ايتيكال ان. لا لأن ما عادش جي، يعني باش نستعمل ان كونتور اخر مثلا اكس باغ اكزومبل ولا اي جي كا. باهي لأن شنو باش نعمل؟ باش نحط سوما زيرو باش نعمل ريبيت سوم رسوا اس بلس الكاز اللي انا واقف فيها هي ام اي جي. لا ام اي كا، فهمت؟ نلمهم هذوكم وكا رسوا كا بلس ان. تفهم فيا ولا لا؟ باهي بون وانا باش نقف فيه الكا باش نقلبها العكس، باش نحطو بالزيرو باش نعرف وينو فيه، فهمت؟ جوسكا لا يا اما لاس يقال زيرو ولا الكافي ولا الكاي ولا يقال سي عاد. وصلت للكولون انا كان وصلت للكولون وصلت للتاي الكولون سي بون نخرج من الماتريس هكا كم تاع. تفهم فيا ولا لا؟ مي توا باش نشوف اذا فما سيكونس ولا لا، فهمت؟ باهي لاني باش تكون فما سيكونس باش يلزم اس نتاعي صفر. تفهم فيا ولا لا؟ خاطر انا ملي بديت حطيت لها فالور، دونك من 7 المستحيلات تكون كان باش تكون فيها صفر وهي غلط، فهمت؟ انيسيالمون خديت زيرو حطيت فيها فالور، انا حطيت فيها الكاز الاول، دونك كان وصلت لي هنا صفر راهي سي بون سي اون سيكونس. باهي مادام سيكونس باش نعمل بيجين واحد نعبي اونجسترمون تاعي ولا باش نعبي التابلو تاعو شنو مو ان، باش نقول له ان انيسيالمون فيه صفر مازال ما عندي حتى كات. اذا كان لقيت سيكونس ان غوسوا ان بلس ان وباش نعبي تي دو ان. تي دو ان ما مش انجسترمون شبيه فيه ان ال منين تبدا الوحده تبدا من اي وفيه تي دو ان فيه اي سي دي لانديس دو ديبي. منين بدات الديبي؟ بدات من الجي اللي انا واقف فيه والفان وينو فات اي سي اف وينو فات؟ فات في الكا اللي انا وقفت فيه، فهمت؟ دونك انا يا وقفت بواحدة زيرو ووقفت بها بالكا، فهمت؟ وكا قاعد يتعبى في ميجور التابلو نتاعي. باهي نورمالمون لهنا استعملنا به بار اي جي اس كا ويز تشر هذيك ويز ويذ مريقلة سي بون تعديت. باهي باش نمشي رومبليساج نتاع الفيشي. رومبليساج نتاع الفيشي عندي دو فاز باش يتخدموا، تحب تخدم الفاز منهم في تحب تخدمها في فونكسيون اخدمها اللي هي الفونكسيون تطلع لي اطول شيء قداش فيها من اليمون، فهمت؟ اطول سيكونس اما باش نعمل فونكسيون بلون باش نعطيها تابلو، فهمت شنو؟ سكر بلا شباك نمشي عليه مخرجة ولده باش يقعد يبكي. بس انا معناتها شو نعمل؟ خدمت سبب باهي شوف
سميها لا ما تنساش مش هسه بوان باهي طبعا لانيش باش نعمل بالضبط لاني باش نحط اطول كلمه نجم نقول اطول شيء سيكونس هي السيكونس الاولانيه ولا ناخذ سيكونس الاولى ولا لهنا جوست في لي كا هذوما ناخذ مثلا اطول سيكونس هي صفر نقول اطول سيكونس هي صفر وسيرمون انا باش نلقى مادام صيت وجدت سيكونس معناها اوتوماتيكمون فما منين بدات ومنين وفات فهمت؟ واضح؟ باهي ولهنا على فكره لهنا سيكونس راهي ما تنجمش كلمه سيكونس في لا في غيال معناها حاجه متكونه من اكثر من حاجه تنجم تكون كاس بركه تكون سيكونس وكلمه سويت معناها موا فما فيها ثلاثه حاجات مش سيكونس حاجتين وسويت ثلاثه باهي لهنا الكاز ماهيش نول دونك من 7 المستحيلات فما كاز تكون صفر خاطر الكاز نون نول دونك ديجا او مينيموم باش نجم يعطيني زيرو راهم دو كاز باهي نجي لهنا نقول له ام بي انيسيالمون زيرو والا تحب نخدمو كيما شاءت العاده اللي هي شنيا اللي هي ناخذ تي دو 1 بوان اي سي اف ونحيلو تي دو 1 بوان اي سي دي معناها انا خديت لانديس دو فان نحيت له لانديس دو ديبو سيبوزيت هذاك اكبر واحد بعد شنو نعمل فور اي من 2 توين دو اذا كان نعاود نفس الحكايه اذا كان تي دو اي بوان اي سي اف راهو تكتبها ماجيسكول ولا مينيسكول سي كيف كيف بوان تي دو اي بوان اي سي دي شبيه اكبر من الام بي نهزها كوبيي زين بي رسوا هذيك وبعد كملت الخدمه نتاعي باش نقول له بلو لون رسوا ام بي فهمت هذايا راهو تحت البوكل معناها بعد ما فات البوكل ما حتلاش بيكينوات خاطر البوكل فيها انستركسيون واحد فيها بلوك واحد بلوتو اللي هو الايف تفهم فيا؟ باهي بعد شنو نعمل؟ باش نجي نحط انا لهنا اطول شيء مثلا باش نسميها بي ال من قبل ما نقول اطول شيء وهي بلو اطول سيكونس بلو لون نعطيها التابلو نعطيها الان طلعت البيل شكونو البيل هذاك ديجا الفيشيه محلول عملت له ري رايت دونك باش نعمل رايت الان وعطاني جمله باش نكتبها ناخذ نكتبها كيما هي بين لو نمبر élément de la plus longue بعد لا مفهماش هون أطول كلمة باش نلصق لها نورمالمون أنا البيل باهي أما البيل شنو تيب وأنا وين باش نكتبو هذايا باش نكتبو في الفيشيه تكست متنساش هذايا أونتيي منجمش نلصقو يا اما نعمل بالرايت نكتب السطر الشين بالرايت وتحته هو نكتب بالرايت الين تفهم فيا ولا لا؟ خاطر هو ما يعرفش يلصق اونتي الشين ما يعرف يكونفيرتي اونتي ديريكتومون يردو شين ويصبو في الفيشي يا اما نصب البيل لهنا على روحه يا اما نعمل استير لهنا ونلصق لها شين شنو؟ وين باهي ما شفتيش معايا كتبشي توا الجملة الأولانية طيب باش نتعدى نكتب الآخرين باش نكتب الآخرين شو يلزمني نعمل يلزمني باركوري التابلو وكل ما كل كاز نقف فيها نقول له إيف الكاز هذيك إيجالا أطول كاز معناها السيكونس اللي فيها إيجالا البلو لون معناها هذيك سي اون سيكونس باهي نعمل بيجين واحد كيف لهنا عندي باش نكتب النومرو نتاع الليني لي سي دي هاي شد نعطي الشباك ومن بعد نحط دياز دونك دياز كاركتير والاخر اونتي يا باش نكتب بالرايت رايت وبعد نعمل رايت تالين يا نبدلهم كلهم ليستير باهي انا باش ما نقعدش نديكلاري في دي فاريابل وتكسير الكرايم دونك باش نعمل رايت
نقول له في الفيشي تكست من الاول اكتب T2i.nl باهي. ومن بعد هما قداش باش يكونوا نورمالمون 5 هكاكا طبعا. لا من بعدها دياز هذا سي دياز هكاكا يلصقوا لبعضهم في وسط الواحد ديريكت تمام فيا. وهذا يسدي وهذا يسار في الاخراني هذا نعمل رايت عليه ولا رايت نجاوب مش هتجيبها شي كيف الزوز كيف واضحة. باهي لهنا ما تنساش تسكير الفيشي نتاعك بعد ما كملت لو سيفتي. نورمالمون امور واضحة. نكملو جوست نعملو شوية ديكلاراسيون نتاعنا. دونك وي var pel i شوف فما حاجة أخرى استعملناها لا أنا كتبت له دوني إكس قبيلة سيتا ميساج باش يكون جينيريك دونك دوني ان اونتيي. ولا إذا كانت تحب تبدل هنا في التاكي شنو تعمل تزيد ميساج تعمل ميساج التيب نتاعو سترينغ باهي وجي لهنا نقول له دوني ونلصق لها الميساج هذاك وهي ولات فيها دو بارامتر معناها كي نعيط لها في البروغرام برينسيبال لهنا باش نكتب له نقول له دوني ال خرج لي في الميساج دوني ال دوني سي ريتها دوني ال مثلا هنا الاكزامبل نتاعنا نومبر دو ليني سي 5 نومبر دو كولون سي 6 باش نبدا نعبي 6 1 2 1 2 1 تبع معايا خلي ايش 1 1 4 c'est bon 4 moins 1 2 2 moins 3 moins 2 9 moins 5 6 moins 2 moins 2 moins 1 moins 1 bah moins 2 3 2 moins 1 4 10 moins 6 1 2 1 moins 7 كم نقص 2 هاي مش مشكل ميسالش حتى كي تنحط سيكونس مش ما فيها حتى مشكل. نعملو جوست التيست نتاعنا دونك اف باسكو سميناها لون لهنا ماني نحيت طرحت الخمسة لواحد وما زدتهاش بلس ان باهي اما جوست عندنا غلطة ابارامون في ال باهي جوست لهنا هذا هي التبديل عندنا غلطة في كلك فالور هنا كي باش نجي نكتبها البيل باش نكتب بيل بلس ان مي في المقارنة مش مشكل كلهم باش تقارنهم بأربعة معناها باهي ايش بين خاطر انا 5 إلا 1 انا عملت 5 إلا 1 باش تجيني 4 وهي ديجا باش تحسب السيكونس من 1 2 3 4 5 يجوني 5 إليمون معناها باهي جوست لحظة بركة شنيا خلينا نعملو ان بتي تيست لحظة صغيرة واحد شوف ما فماش غلطة في باهي سي بون الكل كتبها نورمالمون إذا كان باش نجرب مثلا تيست باهي نحطو 3 3
2 moins 1 moins 1 2 moins 2 4 4 moins 2 نورمالمون لهنايا قدامك السيكونس. هاي شوف تبع معايا شوف لهنا انا حطيت 2 موان 1 موان 1 بعدين باش تعمل سيكونس في الليني الاولانيه. الليني الاولانيه قداش من اليمون؟ 3. دونك اطول وحده 3. منين تبدا من 1 وتوقف في 3. وفي الليني الثانيه حطيت 2 موان 2 معناها السيكونس كان على الكازات الاولانيين. الكازه الثالثه ماهيش داخله. وبعد 4 موان 2 موان 2 معناها اطول 2 سيكونس موجودين في 3 وفي هذا. واضحه؟ ريجله ميرسي بيان. نكملوا غدوه ان شاء الله. مش بعد غدوة؟